خلينا نشوف الطرد. زين، يعني معرفة 20 سنة وبعدين مني يدخل في مخك. صحيح. اي واحد اسمه ليث تسميه ليث حسين، اي واحد. يعني حتى لو اشوف قدامي الحين اسد ليث بقول له يا ليث حسين. كابتن خالد. زين. هذا شجاع خليل زاده، يدري اكرم انت يجي بمنطقتك وسريع وانت تدخل وياه. تدري تكلمنا يا جماعة، انا امس تكلمت قلت اكرم عفيف مهارات فردية، يعني هو المهارات موجودة عنده. انت دائما لازم تشوف المسافة وتشوف، لازم تراقب هذا اللاعب. احنا نشوف حتى حاله اللي صارت، الجماعة تكلموا على ثلاث مهاجمين منتخب قطر امام مو مدافع يا جماعة، هذا اللي كان هو هذا اللاعب ارتكاز سعيد عزة الله. المدافعين رايحين لقدام، عارفين المنطقة. احنا قلنا تكلمنا السرعة، الارتداد السريع، ارتداد السريع.